Pâtisserie existé من 89، نخدموا حلويات، مرطبات، انواع مختلفة من الحلويات. زكريا كان في La Pointe، في رايس حميدو، كان في باينام، و 2015 ثاني طلعنا لهنا العاشور. الحلويات المتوفرة عند pâtisserie زكريا هي حلويات هكذا تاع la pâtisserie، كاين حلويات تانيك هكذا تقليدية، كاين تانيك les salés، و même نخدمو تانيك les jus، jus pressé هاد، ونوفرو كاع كلش للزبون باش كي يشري كلش الزبون منا يروح للدار، مع يخرجوا عيانين ماذا به يشري كلش ويجي داخل الدار، ما يزيدش يزغد هكذا ولا هكذا. الحلويات المفضلة عند الزبائن في رمضان هي يحبوا les tartes، les tartes fruits، fraises هذه، يحبوا تانيك قلب اللوز. قلب اللوز ثاني كيكون بكل انواعه، كاين تاع اللوز، تاع ال pistache، تاع الجوز. الله يبارك ما شاء الله، احسن استقبال اللي جيت بسمو معاه. نتمنى باش اصحاب المحل كاع يكونوا كيما الاخ هذا ان شاء الله يا رب.